النهارده بقى كده رجعت لكم في فيديو جديد وجايه اغير فكرتكم عن الكرنبيت يا جماعه. اول كده ما بتشتروا الكرنبيت بيجي كده اول فكره في دماغكم ان انتوا تقلوا الكرنبيت. النهارده بقى كده هنعمل طاجن الكرنبيت باللحمه المفرومه. عايزه اقول لكم حاجه كده والله يا جماعه خطيره، مش هتبطلوا تعملوها. قبل بس ما ابدا الفيديو معاكم بحب اشكر اي حد بيكتب لي كومنت كويس، وكمان اي حد بيحط لي اللايك، واللي كمان اللي بيعمل لي اشتراك. قد ايه كل الحاجات دي يا جماعه بتفرحني وبتسعدني. ربنا يديمكم نعمه في حياتي. يلا بقى كده نبتدي الفيديو بتاعنا ونصلي على الرسول ونجيب الكبة بتاعتنا، وننزل كده في الكبة بثلاث بصلات وقرنين فلفل رومي أخضر وقرن فلفل رومي أحمر. يلا بقى كده نضرب البصل والفلفل كده في الكبة. ما عندكيش الكبة ابشري بالمبشرة، ما عندكيش المبشرة ايه خرطي الحاجة كده بايديكي. احنا مش بنوقف نفسنا على حاجة يا جماعة. ادي كده بقى ايه البصل بتاعي قطعته وكمان الفلفل. يلا بينا بقى كده نجيب اللحمة المفرومة بتاعتنا، وده كده معايا يا جماعة كيلو من اللحمة المفرومة. بس انا للامانه ما حطيتش كيلو اللحمه كله، لان انا كنت عامله يعني كرنبتين صغيرين، فانا استخدمت نص كميه اللحمه. بس انا عصقت الكميه كلها. ان شاء الله هعمل كده بنص العصاق حاجه تانية خالص. ادي كده بقى اللحمه بتاعتي اهو، حطيتها في طاسه وعلى البوتاجاز. بدات كده ادي تقلبتين كده ثلاثه للحمه لحد كده ما لون اللحمه يختفي خالص ويتحول معايا للون البني. يعني ما تحطوش كده البصل والفلفل على اللحمه على طول من غير اللون بتاعها ما يتغير. بعد كده بقى ما اللحمه اللون بتاعها اتغير، نزلت طبعا بالبصل بتاعي والفلفل اللي انا كنت مقطعاه معاكم في الكبه. هنديها بقى كده تقلبتين ثلاثه. في المرحله دي يا جماعه انا مش بحط اي ميه خالص على اللحمه المفرومه. عندكم طبعا البصل بينزل ميه، وكمان الفلفل اللي هو الخضار اللي انا حطيته بينزل ميه، يبقى احنا مش بنحط اي ميه خالص على العصاج بتاع اللحمه المفرومه. ونزلت عليها كده بمعلقتين كبار من السمنه البلدي. مش عايزه تحطي سمنه بلدي، حطي زبده. هنقلب بقى كده كله مع بعضه، ونزلت كمان بمعلقه من الصلصه هتدينا لون حلو قوي قوي للعصاج يا جماعه بتاع اللحمه المفرومه. هنديها بقى كده تقلبتين ثلاثه. ويلا بينا بقى ننزل بالتوابل بتاعتنا. معايا ملح، معايا فلفل اسمر، معايا قرفه، ومعايا كمان البهارات بتاعه اللحمه. عايزه اقول لكم القرفه دي يا جماعه اختياري، بس انا شخصيا بحب القرفه جدا في العصاج بتاع اللحمه، بيودي العصاج في حته تانية خالص. هنسيب بقى كده اللحمه بتاعتنا تكمل التسويه بتاعتها. وزي ما قلت لكم اوعوا تضيفوا ميه عليها، لان كل الحاجات دي هتنزل الميه بتاعتها. هدوا بس كده عليها النار وسيبوها تستوي كويس جدا. ادي بقى كده الايه الكرنبتين بتوعي. انا كنت جايبه كرنبتين صغيرين، يعني انا ما كنتش جايباه ولا هو وسط ولا هو كبير. طبعا انتوا بتجيبوا على حسب العدد بتاع افراد اسرتكم وعلى حسب الكميه اللي انتوا عايزين تعملوها. هبدأ بقى كده أقطع الكرنبيت بتاعي. وطبعا العروق بتاعت الكرنبيت دي بيكون فيها قشرة، لازم كده نقشر القشرة بتاعت الكرنبيت. هي لو انتوا حطيتوا الكرنبيت زي ما هو من غير ما تقشروا القشرة دي هتضايقكم يا جماعة في الأكل، يبقى لازم نقشر العرق بتاع الكرنبيت. ادي كده بقى ايه الكرنبيت بتاعي اهو. يلا بينا بقى كده ايه بعد ما قطعناه نرجع كده نبص بصه كده على اللحمه بتاعتنا. مش عايزه نقول لكم والله يا جماعه الريحه بتاعتها بس قلب الدنيا. ادي كده بقى ايه الكرنبيت اللي انا قطعته. كنت حطيت ميه فيها في حله ميه مغليه. واول كده ما الميه غليت نزلت بالكرنبيت بتاعي. نزلت بقى كده على الكرنبيت بشويه من الكمون وشويه من الملح. وهندي بقى كده تقلبتين ثلاثه. واول كده ما تبتدي تغلي هننزل بكوبايه من الحليب. عايزه نقول لكم بقى كوبايه الحليب على الكرنبيت دي ليه؟ دي هتخلي اللون بتاع الكرنبيت بتاعي ابيض شفاف. يعني انا بعد كده ما اكمل التسويه بتاعته هنقرب لكم الكاميرا وهتشوفوا اللون بتاع الكرنبيت. يبقى كوبايه الحليب دي النهارده هي اللي هتخلي الكرنبيت بتاعي لونه ابيض خالص يا جماعه وفي منتهى الجمال. يبقى ادي كده الكرنبيت بتاعي وادي كده العصاج بتاعي. بصوا بقى شايفين يعني كده كل ما تقلبوا. طبعا الكرنبيت يا جماعه مش بيتقلب كتير علشان ما يتهريش، بس عايزه نقول لكم حرفيا كوبايه اللبن بتخلي اللون بتاع الحليب ابيض خالص. بصوا ادي كده كمل التسويه بتاعته. وادي الكرنبيت بتاعي بصوا شايفين لونه عامل ازاي. وعايزه نقول لكم ريحته كمان في منتهى الجمال، لان في ناس كتير بتتضايق من ريحه الكرنبيت. يبقى ادي الكرنبيت بتاعي وادي اللحمه المفرومه بتاعتنا. يلا بينا بقى كده نجيب حلتنا وعلى البوتاجاز نحط معلقتين من السمنه او الزبده المتوفر عندكم. وهننزل بمعلقه كبيره كده من الثوم المهروس. وهندي بقى كده تقلبتين ثلاثه للثوم. اول كده ما ريحه الثوم بدات تظهر هننزل بعصير الطماطم. مش عايزه تحطي عصير طماطم، حطي صلصه ودوبي فيها كده الميه، وانزلي برده في الثوم والسمنه اللي احنا حطيناها بالصلصه والميه.
ادي كده بقى عصير الطماطم، هننزل بتوابل اللي هو ملح، فلفل اسمر، شويه من الكمون. مش عايزه نقول لكم الريحه يا جماعه خطيره. هنجيب بقى كده العصاج بتاعي اللي انا عصقته، وهننزل بقى كده بالصلصه. اول كده ما بدات يعني تدخل كده في التسبيك، نزلت بقى كده باللحمه المفرومه بتاعتي، وهنسيبها بقى كده في التسبيكه دي تاخد لها غلوتين. مش عايزه نقول لكم يا جماعه على الريحه وطعم بقى الكرنبيت ده في حتة تانية خالص. يعني أنا عايزة نقول لكم اللي هو مش هتبطلوا تعملوه. انسوا خالص الكرنبيت المقلي، واعملوا اللي هو الكرنبيت اللي هو الطاجن باللحمة المفرومة. عايزة نقول لكم يا جماعة خطير والله العظيم، لازم تجربوه. ادي بقى كده ايه اللحمه المفرومه اخدت كده غلوتين ثلاثه، نزلت بقى كده ايه بالكرنبيت بتاعي، وهنزود بقى كده شويه ميه، هنديله بقى كده تقليبتين ثلاثه بس كده. وانتوا بتقلبوا قلبوا من الحروف علشان الكرنبيت ما يتهريش. ادي كده بقى ايه الكرنبيت بتاعي اهو، شوفوا شكله عامل ازاي يا جماعه. عايزه اقول لكم الريحه كمان خطيره. ادي كده اول كده ما بدأ يغلي برضو كده قلبه من الحروف. الكرنبيط طبعا انا يعني لما جيت سويته، انا سويته نص تسوية، لان هو لسه هيدخل الفرن، ولسه كده ايه هيكمل باقي التسوية علشان ما يتهريش مننا. ادي كده بقى ايه الكرنبيت بتاعي بعد ما خد غلوتين ثلاثه كده على البوتاجاز. جبت بقى كده الطاجن البايركس، عايزين تحطوا في طاجن اللي هو البلدي الفخار، اي طاجن عندكم حطوا فيه الكرنبيت. انا كده حطيته في الطاجن البايركس، ونزلت بقى كده بالكرنبيت بتاعي باللحمه المفرومه بالصوص بتاع الصلصه. حاجه كده يا جماعه خطيره. حطيتها بقى كده في الفرن، سبتها بقى كده حوالي ربع ساعه، يعني تاخد كده غلوتين وتكمل التسويه بتاعتها. وبعدين بقى كده شغلت عليها الشوايه. مش عايزين تشغلوا عليها الشوايه علشان يعني ما تحمرش كده من فوق، اللي يعجبكم، لكن انا شغلت على الوش الشوايه. يلا بينا بقى كده بعد ربع ساعه نجيب الطاجن بتاعنا. بصوا يا جماعه الريحه مش عايزه نقول لكم خطيره والله العظيم، حرفيا في منتهى الجمال. بصوا شايفين شكله عامل ازاي؟ يعني مش هتبطلوا تعملوه وهتنسوا خالص الكرنبيت المقلي. ناس كتير يعني مش بيجي لها افكار كده للكرنبيت الا ان هي تقلي الكرنبيت. انا عملت معاه رز ابيض، بس طبعا عايزه نقول لكم على حاجه، انا اكلته بعيش لقيت طعمه اجمل كتير كتير يا جماعه من الرز الابيض. بس طبعا انا عملت رز ابيض لان في ناس حبته بالرز الابيض، لكن انا بتكلم عني انا شخصيا، حبيته جدا جدا بالعيش يا جماعه في منتهى الجمال. انتوا عارفين اللي هو الطاجن بتاع البورما اللي هو بنقول عليه التورلي، يعني بيبقى طعمه زيه بالظبط. بصوا شايفين الشكل والجمال. والله يا جماعة يمكن التصوير كمان ظالم الكرنبيت بتاعي باللحمة المفرومة. ادي كده بصوا شايفين الشكل والجمال واللون، حاجة كده في منتهى الجمال وفي منتهى الروعة. لازم لازم تجربوها وتقولوا لي ايه رأيكم كمان فيها. وده بقى كان فيديو النهاردة. ان شاء الله حبايب قلبي تجربوا الوصفة بتاعتي، وتنسوش تحطوا لي اللايك، وما تنسونيش كمان في دعوة حلوة من قلوبكم. باي باي.